الأسرة حصن وملاذ، والأسرة من أغلى النعم. الاستثمار الحقيقي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. تسعى كل أسرة لأن يكون لها استثمار مالي يكون لها ملاءة مالية في مستقبل الأيام، وربما قضت الأسرة عشرات السنين للوصول لهذا الاستثمار وربما لم تصل إليه. ولكن في الحقيقة هناك استثمار آخر هو ما يكون في الأبناء من صلاحهم وتربيتهم التربية الصحيحة. يقول نبينا صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. وقال فيها صلى الله عليه وسلم: أو ولد صالح يدعو له. والولد الصالح هو الذكر أو الأنثى. لذلك أيها الكرام، مشروع الاستثمار في الأبناء بتربيتهم واستصلاحهم وتوجيههم هو مشروع عظيم، والتفرغ له وتبنيه هو نعمة من نعم الله على الآباء. إنه الاستثمار الأمثل في الحياة الدنيا، حينما يرزقنا الله عز وجل أبناء صالحين بارين مطيعين خلوقين مؤدبين محترمين، يشار إليهم بالبنان دينا وخلقا وعلما وسلوكا. إنها أيها الآباء الكرام والأمهات الفضليات تجارة عظيمة واستثمار كبير، ليكون مشروعنا الاستثماري الأول أبناؤنا ولا نساوم على ذلك. اللهم احفظ أسرنا وأبناءنا، وصلى الله على نبينا محمد. الأسرة حصن وملاذ، والأسرة من أغلى النعم.